صباح خير. سو الدراري فلوق جديد ان شاء الله اليوم. المهم اللي ما كيعرفنيش، المهم انا سميتي موتور بايكر. المهم انا سوي موتو فلوغر ماروكان، كنفلوغيو في كازا. جيسبر هادشي اللي كندير يعجبكم، وما تنساوش ابوني في الاخر ديال لا فيديو، ولا دابا ديروا ابوني باش دعموني ونزيد القدام ان شاء الله. ما نعطلش عليكم الفلوغ، تشوفوا ديما فوق موطور. نجيبو الدورة. سكوبيدو بابا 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 بابا. ها؟ لا هو داك عيكو داك السيليراتور. ها؟ عيكو داك السيليراتور هذاك. هي الأسبقية ديالك، ولكن تسمح لي أنا تتعاد. وزني بزكات ناري. عرفتي هذيك اللي دخلنا فيها دابا، ديك الدايه فزقات لي رجلي كامله صاحبي. والله ومرض ومرض. السلام عليكم. شويه الله يحفظك. ميرسي. الرجولة. بغيتي نعطيك لاشين؟ مرحبا. هاني يا صاد. ديري ابوني ولا ما ديريش؟ العز العز. نحن جينا عندك ملي العز غدوز معنا في الفلوق الجاي ان شاء الله. العز يوتيوب ان شاء الله باغي نوليو شي برز ان شاء الله. مرحبا. علاش لا؟ صاد دير شي حاجه كنتي كتبغيها ديرها. هانيه ديرها. نبقاو شويه. يلا حيد. يلا يلا يوتيوب يوتيوب الله يعاونك. يوتيوب يوتيوب عليك.
اوكي. السلام عليكم، معكم موتور بايك. موتور بايك احسن تصور ميني موتور بايك. علي ويلي ما وانا غيري ما لا دور عليك. ديك الصاد الروتور عرفتي لعب فيها الصاد خرجت في الجنة. هذه كشكش. واش قلتي؟ طلع اللور. خليه لا خليه طلع عفط فين ما بغيتش. صافي لا شدها لنا. هكاك كاين اللي كاع ما كيبغي يتزوج كاع. لا علاش اخويا مالي شنو خاصك؟ راه كاين سيدي اللي كيكونوا دابا كتكون مثلا شيخه صغرى او نقولوا بيتاه. البودوره دجال دابا عندنا دار الموتور هذا بغا يدير الجواز. شو عند داب؟ السلام عليكم. هاني الله يسلمك. الا بديت الدار على الموتور هذا غيعطيني الحوايج بالكثره. البودوره فين الداب؟ عين داب. شو عين داب؟ راه كندوز مع عين دياب. شو عند دياب؟ حنا دارهم ولا ما نعرفها وانا راه عارفها. شو عند داب؟ دابا غادي شي غادي شوف شي ضربه النادي ربما ما لقاش شي تواشي هكا براس. ركز الدار عندي ماشي دويره. الا كنا غنرجعو فهاد المنزل ديالي الحوايج استاذ هادشي اللي كنديرو علامه على قبل الباب وتعبونا. First I didn't